الضغوط الحياتية الكتيرة، ستريس طول النهار، شغل، مشاكل، تليفونات، زحمة، نوم متأخر، مشاكل مادية، برضو الحقيقة بيدفع الناس للخيانة. ازاي؟ لان احنا قلنا اي علاقة جديدة بيبقى فيها نوع من هرمونات السعادة بتفرز في المخ، والإنسان بيحس إن هو مبسوط، هو مش فاهم هو مبسوط ليه، بس هو مبسوط الحقيقة لأن دي طبيعة الأمور، دي طبيعة أي حاجة جديدة. أي حاجة جديدة وفيها كلام حلو وفيها تعارف وفيها إن إحنا بنمدح بعض ونقول كلام لطيف، ساعتها يحس إن هو سعيد، يحس إن هو مرتاح، يحس إن هو ريلاكس، لأن هرمونات السعادة دي بتدينا شعور بالاسترخاء والسعادة. فيقول بس أنا بحب الست دي. ليه؟ لأن هو حياته مليانة ستريس، مليانة ضغط نفسي، فالدفع دفعا لإيه؟ مجرد احتياجه للريلاكسيشن أو للراحة دي. طب هل ده حاجة حقيقية؟ هو لا طبعا، هو مجرد كده زي ما يكون واحد عنده صداع أو تعبان وخد أسبرينة ولا خد مسكن،